السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الجزء السادس من القصة، الجزء السادس من القصة. كنقول لكم الله يرحم لكم الوالدين، والدينا ووالديكم ووالدين المسلمين اجمعين. المهم اللي دخل عندي يخلي لي شي commentaire ويخلي لي شي like ويكتب لي شي commentaire ويدير بحال اللي كيعاونني. هادشي فين غنمشي واش غندير؟ وكنقول لكم بالله هاد السيد باقي في الحياة، لا هو لا هاد السيدة اللي كنت خدامه عندها. من بعد هاد السيدة مني كنا خدامين في هذيك الدار وكرطات بيا داكشي كله ورجعنا للدار. رجعنا للدار، المهم درت شي حاجة، خطأت بحال كي كيخطئوا كاع الدراري الصغار، هزيت شي حاجة، كليت شي حاجة، فهمتي؟ يعني ماشي امك غادي تهز لك هبالك ولا غادي تهز لك شي حاجة. المهم الخطا اللي خطأت انايا، المهم عاوتاني هزيت المصلوح درتو في الضو، عطاوني في داك البيت الفوق. انا جيت بكثرة هذيك العيا ديال البني وهداك الشيء، عطاتني المصلوح. عرفتوا المصالح اللي كانوا ما كانش فيهم الماء، كانت غير واحد الحديدة، ايه هو كيسخن بالضو ولكن هو غير حديده وفيها البلانشا اللي يعني كتصلح وكل شيء، ولكن ما كيبغيش يبقى في الضو بزاف، خاصو يبرد ويسخن، تحيدي ال prise تعاودي ديري ال prise. انا كنت كنصلح به بحكم عييت، وقفت المصلوح بحال هكا وتكيت فوق هذوك الحوايج، مشات بيا عينيا، تحرق هذاك المصلوح، تحرق. هما شموا الريحة وطلعوا، وانا اللي حداه ما حين كانت شي الوحدة تاع الليل ولا ما عرفت جوج تاع الليل، هما كانوا باقيين كيتفرجوا. تحرق هذاك المصلوح وهز وتحرق، تحرق، عرفتي تبخات هذيك الحديدة ديالته، تبخات، حيدات هذيك المصلوح. تشوف اش دارت ليا، قلعت هذاك الخيط ديال هذاك المصلوح، بقات كتعطيني كتعطيني كتعطيني، وانا كنغوت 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 حتى صافي ما بقيتش كنغوت، ولات كتشحط معايا، تطلع رجلها كيجري، طلع رجلها كيجري، وهو يجبد لي هذاك الكابل من يديها، صافي ولات الكشكوشه خارجه من فمي. جبد لي هذاك الكابل من يديها، صافي هو يدفعها، قال لها حشومه هادشي اللي كديري، تحرق كاع المصلوح. قال لها شحال كيدير المصلوح، راه بغيتي تقتلي البنت، راه بغيتي تمشي للحبس. بقات عليه ماشي شغلك، ماشي سوقك، ما هذا ما داك. صافي البنت ديالتها فاقت وبقات كتبكي وطلعتها ليها امها. البنت كانت ديك الساعة شوية تفرزات، دارت شي عامين ولا، وكتحبوا البنية وكتجي عندي وكتبقى تبكي وكتقول لي ديدي اح اح، والبنية باقا صغيرة تتشوف فيا وتتشوف فمها وتدفل على امها. البنت باقا صغيرة كتشوف فيا وكتشوف فمها وكتدفل على امها وكتم جاية عندي، حيت هي غير صغيرة ما عارفه والو. بكثر المعزه اللي كنت كنعزها انا والحب اللي كنت كنكنو لهاديك البنت الصغيرة، البنت بقات جاية عندي وعرفتي وشاده فيا البنت وكتبكي، وانا صافي رجليا ويديا وكل شيء طاب هذاك ال prise، كل شيء وليت زرقاء. اش درت الصباح؟ غير هما خرجوا وانا بكثر ما عييت وبكثرة ما كنعيط لبا وما بغاش يديني وبكثرة ما كنبكي وبكثرة فاقوا وانا نخرج. خرجت ما عرفتش فين نمشي، ما عرفتش فين نعطي راسي، ما عرفتش فين غنكون، ما عرفتش بزاف ديال الحوايج. خرجت مشيت بقيت قاعدة ومشيت لل chantier، خرجت ومشيت لل chantier تنطلب في الناس عافاكم راه بغيت نمشي لدارنا، راه كنت خدامه عند واحد السيدة، بغيت نمشي لدارنا وراه ما عنديش باش نمشي انا، عطي كل طيبة اللي شافني هكاك تيبقى تيشوف فيا كل مضروبة. شوفوا العجب، انا مشيت عند با وانا واكله العصا بحال هكاك وطايبه ومضروبه وكل خضرة. كون كان شي اب اش بيدير؟ اخر المطاف اللي بيدير هو بيهزني بيديني للدرك الملكي، والدرك الملكي حدانا جوج خطوات. بقيت النهار كله من الصباح حتى العشية وانا كنطلب شي حد اللي جاي وتنقول لي ما ودي انا ساكنة غير هنا، يعني انا في المدينة ساكنة غير في هذا ال village اللي حدا المدينة. بحروا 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 بحروا، ما جا واحد مول التاكسي وطلبته هو يقول لي طلعي. قلت لي عافاك راه واحد المراة ضرباتني ودارت لي ديك الساعة تقريبا عندي 12 عام، تقريبا كملت 12 عام، عندي 12 عام. قلت ليهم عافاك راه واحد المراة راه ضرباتني، كنت خدامه عندها وتعدات عليا بزاف، وانا راه خرجت دابا هربت وما يمكن لياش نرجع عندها للدار وما يمكن لياش نبات في الزنقة. قال لي واخا صافي. هو يديني مسكين تقربت المغرب، هما خرجوا، هي عيطات ليها امها وعيطات لها اختها، قالت لها البنت ما كايناش، وخرجوا كاع الدنيا رونوها وجاو للدار عندنا وما لقاونيش هذيك الساعة. انا فعلا ما جيت حتى قربت المغرب، ما جيت حتى الليل، قلت باش ما يلقاونيش، ما جيت حتى الليل، وضاله بالجوع وضاله حالتي. ما غاديش نقول لكم واحد السيد هو اللي شرى لي واحد ريبي وشرى لي واحد الكيكه كانت كبيرة ديك الساعة، واحد ريبي وقال لي كوليهم، وقعدت في واحد البلاصة غير الخلا كليتهم وصافي. وجيت وكنسول من كيركبوا الناس لهذيك البلاصة، حيت بالنسبة ليها هي كانت هي قريبه لل chantier، كنسول الناس من كيركبوا لهذيك البلاصة. وصافي هما خرجوا وجاو لعند ال chantier، قلبوا تما، قلبوا التاكسيات، قال لهم حتى حد ما جا. وانا في نفس الوقت كنت غير مدرقه في واحد البلاصة كانت ساقيه، كانت واحد الساقيه وكنت حافظه فيها، ما بغيتهمش يشوفوني، ساقيه خاوية، وبقيت حافظه فيها تحت من القنطرة منين كيدوزو الناس، بقيت حافظه فيها حتى لاش من وقيته. عاد تمت قطعه الرجل، عاد مشيت بقيت كنطلب في موالين التاكسيات، كنطلب نطلب نطلب هكا حتى تيبان ليا شي حد ولا تيبان ليا شي حد تيعرفهم ولا شي حاجة، تنعاود نجيب الجرة تنتخشن تما. المهم ما مشيت لدارنا، المغرب تتعيط عليا، انا باقا في هذاك، باقا في المركوب. نزلت مشيت لدارنا بهذيك التخميله، بدوك الحوايج المشرقين، بداك الشعر اللي ما عنديش، باش تعرفك راه ما عنديش الوالدين، ما عنديش با. مشيت بهذيك الحالة. هما كانوا صحاب المقدم اللي كاين تما، صحابو، والمقدم كان صاحب با من الروح للروح، هذاك المقدم اللي كان تما الله يغفر لنا ولهم، كانوا كيشربوا بجوج، لا با ولا المقدم. المهم هما كانوا ما كيتفرقش با والمقدم. يلاه ما جيت للدار با هما مشاو تيقلبوا عليا، تيقلبوا، ما جا با، ما جا حتى شي 12 تاع الليل. بحكم ديك الساعة ما كانوش التليفونات، ما كانش هذاك العجب، ما عندهم فين يعيطوا ليه. قال لي خليه تيجي. كانت جده امات الوالد الله يرحمها ويغفر لنا ولها، بركات على با، غير دخل با وشافني هكاك وبركات عليه، شوف بنتك كي دايرة، شوف هادي شوف هادي. ما دخلت حتى 12 الليل وانا كنقفقف وكنموت بالخلعه، هو كيدق وانا بلت في حوايجي، وانا جالسة قاعدة وبلت في حوايجي. تقول لي جده ما تخافيش راه ما يقدرش يقيسك، انا كاينه هنا، ولكن واخا انا مت وحيت. دخلتي خاصمتي غوت كحلتي ليا وجهي مع الناس ودرتي ليا، ما شافنيش انا اللي كاع مضروبة، ما شافنيش انا اللي شعري مكرط، ما شافنيش انا اللي رجليا ما قادراش نوقف عليهم، ما شافنيش انا اللي واكله داك الشيء من عصا، ما شافنيش، ما شافش وجهي اللي كاع مندوب تنقل عليه في الحمي. شوف با، شوف با، تستاهلي، علاه انت اللي مشيتي حرقتي لها حوايجها ودرتي لها وفعلتي لها وتركتي لها، فين كان عقلك؟ فين كتشوفي؟ ياك با ما شتيش فين كنشوف؟ ما شتيش با راه سيمانه ولا اكثر وهي خدامه بيا الصباح وعشية، الصباح وعشية، راني عييت، ما شتيش والو، ما كيهضرش. راه الخدمة مالها كتقتل الخدمة، راه حتى انا كنت كنخدم عند عباد الله، كون ما كنت كنخدم عند عباد الله كاع ما ندير لكم هادشي. انت درتي لينا هادشي، مني درتيه لينا علاش خرجتيني انا عند الناس؟ علاش انا خرجتيني كتخدم بيا؟ بحال ما كنعاود لداكشي فهمتو، بحال قاعدة حدا شي حجره وكنعاود ليها. ياك ديك الساعة عاد استغفرت الله العلي العظيم، تنخرج لقاع الدار وتنبقى نشوف، تنقول ليه علاش سيدي ربي انايا، علاش سيدي ربي ديتي ليا مهمتي وخليتيني في هاد الحالة هادي، علاش سيدي ربي. واخا هاد الهضرة راه ما خصهاش تقال، انا كنقول لكم داكشي اللي كنت كنقول وانا صغيرة. كنبقى نطلب في الله يا ربي تنجيني من هاد القوم يا رب العالمين، وكنبقى نطلب ونبكي، علاش سيدي ربي ديتيني، ديتي مهمتي وخليتيني انا في هاد العذاب، خليتيني في هاد المحنة اللي انا امي اغلى حاجة عندي في الدنيا، واللي عنده مهمته الله يخليها لي يا رب العالمين، اللي عنده مهمته يتكيس عليها، اللي عنده مهمته يعرف بحقها، راه لا خطاتك سواء كبير ولا صغير راه غادي تلف، ما غاديش تعرف اش كدير في الحياة. المهم جيت انايا صافي خاصم غوت وداك الشيء. المهم ناط ليه جده، دارت هي وياه روينه، قالت لي تديها نخرج انا من الدار، مالك انت على هاد الجوع، بنتك انت مالك واش ميت بالجوع تعطي بنتك تخدم، واش الناس كيعطيو بنيه قد هكا. المهم ما تصنت ليهاش، دار بوجه هذيك الساعة واحد شوية ولكن ما تصنت ليهاش. في الاخر قال لها واخا، قال لها صافي دابا يخليها، راه انا قال لها كيتسالوني الفلوس، انا راه عطاتني 5 شهور في دقه واحدة، من غادي نردها ليها؟ قالت لي جده ردها ليها ولا قعد، علاه انت مخصوص مالك انت، ياك الفلوس داخله خارجه، ياك الفلوس قالت لي كتجيبهم في ميكا كحلة. فعلا vrai كان الفلوس كيجيبهم في ميكا، ديك عقلتو على الميكا كحلة اللي كان كيعلقها في الموتور وكيجيبها عامرة الفلوس بميكا كحلة، وحق الله العلي العظيم. وكان خدام، وسمحوا لي ما بغيتش نقول لكم شنو هي الخدمة ديالو، هي الفلاحة، داخله في الفلاحة وداخله في البهايم وفي الكسيبه، ولكن انا ما بغيتش هو يتعرف، ما بغيتوش يتعرف شكون، والله العلي العظيم. بالنسبة للناس اللي كيعرفوه انا ما بغيتوش، واخا قاعدة في هذا الشيء ما بغيتوش يتعرف شكون، ما بغيتش. الله يعطيكم الستر ويرحم لكم الوالدين. انا كنقول لكم في الاول القصة وفي النص ديال القصة، الا ما قولوا لي اش ندير معاه، اش نقول ليه، واش نخليه. انا لحد الان كنقول لكم انا قلبي دارني، بغيتو غير يهضر معايا ويقول لي اسمحي لي يا بنتي. هو الله يسمح لنا ولا، ولكن والله العلي العظيم الا قلبي دارني، ما عرفتش اش غادي ندير. هذاك الشيء علاش كنضطر نعاود لكم نتوما هذا الشيء، علاش كنضطر نعاود لكم هاد الحوايج. المهم جده غلبات فيه، قال لها صافي، قال لهم صافي غادي تقعدوا واحد يومين ولا 3 ايام وغادي تجيو باش تديوها. مني غلبات فيه جده اللي هي امو، المهم قالت لي هي ما غاديش تمشي، قال ليهم غادي تقعدوا واحد يومين وغادي تجيو. قعدوا يومين وجاو، جات هي والمقدم والشيفور اللي جايبها. جات عرفتي هزات الدفة تاع باب الدار، حل دخلات ما وقفات حتى لقاع الدار. انا بديك الخلعة سمعتهم، مشيت هربت للبيت فين كينعس با وتخشيت تحت الناموسيه، تخشيت تحت الناموسيه وتنغوت ربي اللي خلقني، وكنبكي وجده تتخاصم، كنبكي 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 على اساس باش ما نمشيش. تنقول لهم ما بغيتش نمشي، لحمي كاع زرقاء، انا ما بغيتش نرجع عندك، انا ما بغيتش نمشي، انا ما بغيتش نمشي معاك. وتنبكي وبا واقف معاهم تيشوف فيا، وهذاك اللي هو مقدم تخشى تحت هذيك الناموسيه، وكان هذا المقدم غليظ وطويل وصحيح، السيد صحيح بمعنى الكلمة. تقريبا هذيك الساعة بتكون عنده ديك 36 37 هذاك المقدم. هو يتخشى تحت الناموسيه، دوك الناموسيات تاعت الحديد اللي عاليين اللي كانوا، تخشى تحت هذيك الناموسيه وهو يجبدني من رجليا، يجبدني من رجليا وكيجرني وبا كيشوف فيه. تصوروا كيجرني وبا كيشوف فيه، جرني من رجليا. كنطلب منكم الاخوان اللي دخلوا عندي، خوتي خواتاتي اللي اشتركوا في القناة واللي باقي ما اشتركوا في القناة، تنطلب منكم اللي دخل يكتب لي commentaire اشنو ردة الفعل نتوما ديالكم مني غادي تشوفوا ولادكم كيوقع فيهم هذه القضية. الله يعطيكم الستر. اللي دخل عندي يكتب اشنو هي ردة الفعل ديالو مني غادي تشوف ولدك واحد صاحبك كيجرو من رجليه وغادي بيه، يعني انت ما شغلكش، ما شغلكش، ما سوقكش. الله يعطيكم الستر. اللي دخل يكتب لي شنو هي ردة الفعل ديالو مني غادي يشوف ولدو كيتعذب قدامه هكا.